Mr. K GIW www.rap-iraq.com. Yo Yo، خلي ركز على ال flow، قرب البصرة هسه جو يشعلون حتى الجو. من عمكم مستلم، اضبط نفسك ليا، انا اتكلم وياك من الروح عراقية. GIW، اكيد انت تعرفها. نظمنا هال group عصابة قانونية، كلها ناس مثال الملاك الحامة. وضح كلمة للي وقف في دربنا، خلي حضرة بالمسألة ان الشر يسرق دمنا. يابا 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 سبينا، احنا ناس عيشناهم واحنا جو زي يوم القيامة. كل واحد يسرق هناك وعمك عاد، ورجعت ساعة اللقاء والخوف وقرب زاد. في فحل رفع له، بس كل بعدين من راح يشفع له. انت ويا مو كفر تتحدى، واللي قرب يمنا شحده. سحكه بهاي الساحة نمده، واللي فتح بابا نسده. انت ويا مو كفر تتحدى، واللي قرب يمنا شحده. سحكه بهاي الساحة نمده، واللي فتح بابا نسده. كس امك على كس امك في عينك يا كلب حيوان بغداد. Fuck off، يلا استلم. انا خليه يطلع لي دوما خصمي يسمع لي، انت وياه تركع لي دور لك على حسن. الكي عمك جاك هاك، احذر منه يبدل الكلب منه خير اللي رباك. اسأل ذاك اللي يمك امي هذا من السلم، ولا واحد فيكم قد كلمته حتى يواجه مثل الزلم. الشغلات اللي صارت بيك كلها ما تصدق، كل شلون تريدني هسه وانا واقف ضدك. على طول باقي اسمي بصره وكسر عينه، وربي هذا الكلب هب هذا هينا. انت ويا مو كفر تتحدى، واللي قرب يمنا شحده. سحكه بهاي الساحة نمده، واللي فتح بابا نسده. انت ويا مو كفر تتحدى، واللي قرب يمنا شحده. سحكه بهاي الساحة نمده، واللي فتح بابا نسده. بعد ماكو ها يبدا الكلب، اسمع لي وروح اتخباه. قل لي حافظ على اعصابه مستر كي هزاه. اذا بوقت التحدي لعد ليش تسبه؟ ردها جد بحط حد، ارتعب من اللي من سمعني هذا هسه الولد. يا كلب حبيت اهينك بنفس اللحن اللي هانك بيه عمك بلاكو. يلا اعتبره جزء ثاني، واعتقد هاي الاهانات كافية عليك، بس ها ما راح اعوفك واقول لك يتبع. مستر كي group GIW rap-iraq.com. Peace out.